واحد اسيدي مجمع مع مرته، هو يقول لها شوف يا المراة، سبحان الله العظيم، ربي ميزكم علينا بزاف د الحويجات. قالت له بحالاش؟ ايوا قال لها عطاكم الزين باش تعجبونا، وعطاكم العقال باش تفهمونا، وعطاكم الصبر باش تصبروا معانا. وهي تشوف فيه وقالت له وعاد حمد الله اللي ربي ما عطاناش القوة. ايوا قال لها راه عطانا حنا القوة باش كنخدموا عليكم. ايوا قالت له لو كان حنا عطانا القوة وما بغيتوش تخدموا علينا، ماشي نسلخوكم في الصباح ونسلخوكم في العشيه. مشينا سيدي نخطبوا لواحد خويا من وزان، ودينا معانا واحد خالي. ايوا مشينا عند الناس، فاش دخلنا هو ينقص داك خالي، قالوا لنا ناس وزان الله يعمرها دار، وناس وزان راها مذكورين في القران. وانا صدمني داك خالي وشفت فيه، دوا خالي فاش من ايه مذكورين؟ قال لنا الزاني والزانية. ما بقيناش عاقلين حتى صبابطنا نلبسوه، خرجنا حفيانين. هذا واحد الاستاذ سول التلاميذ قال لهم من هو الطاهر بن جلون؟ نقز واحد الكاسول قال له استاذ واش انا ما عرفتش حتى شكون اللي طهرني، ما بقى نعرف الطاهر بن جلون. هذا سيدي واحد خينا مشى عند واحد مول الحانوت راجل كبير، وقف عليه وقال له اعطيني شي تنتنا. ذاك الراجل الكبير قال له شنو نعطيك؟ قال له اعطيني شي تنتنا. ايوا ذاك الراجل الكبير ما عرفوش شنو هاد التنتنا، ويعيط لواحد الخدام معاه قال له اجي شوف تعرف هذا شنو خصو. ايوا جا ذاك الخدام اللي معاه قال له شنو بغيتي؟ قال له اعطيني شي تنتنا. ايوا ذاك الخدام شد السلوم طلع الفوق في واحد القنت، هو يجبد واحد الباكيه وعطاها له. ايوا مي مشى بحالو داك خينا، داك مول الحانوت قال لذاك الخدام اللي معاه اشنو هي هذه هاد التنتنه اللي عطيتيه؟ ايوا قال له راه بقات غير باكية عطيناها له. داك مول الحانوت مازال لحد الان مريض، ما عرفش شنو هي هاد التنتنه. هذا سيدي واحد الاستاذ قال التلاميذ ديالو اعطيوني اصغر حيوان، وتقول شي واحد واش جاوب. ايوا واحد خينا محشاش الصبعو قال له استاذ اصغر حيوان هو فرورو. قال له كي داير هاد فرورو؟ فين تيكون هاد فرورو؟ قال له فرورو هي داك الدبانه اللي كتكون في الودنينه ديال البغل. قال له مزيان حسن جدا، ايوا اعطيني شي حيوان صغار من هاد فرورو. قال له هو زرورو. قال له فين تيكون عاوتاني هاد زرورو؟ قال له زرورو كتكون في الودنينه ديال داك فرورو. هذا سيدي واحد المحشش صايم في رمضان وغلباتو القطعة، هو يوضل العصر والسيد فطر. هو يجي عنده واحد خوه قال له شنو كدير؟ علاش فطرتي؟ هو قال له راني سمعت الاذان. قال له هذاك الاذان ديال العصر راه ماشي ديال المغرب. قال له سبحان الله العظيم تيشبه الاذان ديال المغرب. وقال له مسخوط الوالدين، راه المغرب راه فيه 3 والعصر فيه 4. قال له انا سمعت غير 3 التاليين.